السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم متتبعي صفحة أثاث المستقبل العلمة. هذه المرة جبنا لكم موديل من أجمل موديلات غرف النوم. موديل هذا اسمه موديل فراشة، موديل حاجة جديدة، la finition تاعها ما شاء الله. الخشب المستعمل دائما خشب الأحمر. la finition كالعادة كما راكم تشوفوا، la finition ما نهضروش عليها، نحن غنيين عن تعريف la finition. ها كما راك تشوف هذه الخزانة فيها deux tiroirs من تحت، وفيها spot في النص بال jaune، فيها trois portes coulissantes، الباب تاع النص بال LED. motif مغلف بال qualité المليحة كما راكم تشوفوا. فيها ثاني toujours design، حنا كل موديلات تاعنا نديرو design تاع ال doré. Table de nuit، table de nuit ما شاء الله كما راكم تشوفوا. المرة درنا لها tiroir كبير وعريض، فيها les spots من فوق بالموف. السرير المرة هذه درنا لكم السرير كبير بزاف، الطول تاعو هذا 1.60 متر من الارض حتى للتاج هذا 1.60 متر، ودرنا له LED في النص، LED في الموف. ارتفاع تاعو 1.60 متر، اما الطول 1.90 متر، العرض 1.60 متر. السرير هذا زدنا له صندوق كما راك تشوفوا. و la coiffeuse ثاني حاجة confort، حاجة قمة علامة كما راكم تشوفوا. فيها ثاني motif مغلفة، فيها design بال doré، فيها 5 tiroirs. Coiffeuse تاع هذه فيها 5 tiroirs و deux spots jaunes، فيها 5 tiroirs و deux spots من تحت. الارتفاع تاعها 2 متر، هذه حاجة confort. La chambre هذه كامل confort. غرفة النوم هذه دارت 11,800,000 مع الكرسي، كرسي من النوعية الجيدة كما راكم تشوفوا فيه. الكرسي هذا ماهوش تاع 40,000، هذا تاع 500,000 الكرسي هذا يجي مع la chambre. والماطلة، الماطلة من الحاجة المليحة خلاص. ال garantie تاعها هذه 100%، ماهيش éponge هذيك اللي مدو فيها تاع 200,000 ويقول لك هدية من عند ورشة. هذه la garantie تاعها 100% كما راك تشوفها. Orthopédique double face، la garantie 100%، من ال qualité المليحة خلاص. هذو و sommier بال bois rouge، sommier مهدى ثاني من عند الورشة. هذو كامل ب11,800,000. النقل والتركيب حسب بعد المسافة. واللي حاب يزورنا مرحبا به في ورشة أثاث المستقبل العلمة. رقم الهاتف تحبوا تتصلوا بينا، رقم الهاتف كما راه موضح 06 61 13 13 85. الموقع تاعنا مدينة العلمة حي قوطالي. اللي حاب يزورنا مرحبا به. والسلام عليكم ورحمة الله.